هاي شبيك؟ ها؟ الله، سمع سمع. يا من تعب يا من شقى. الله يخليك ارحم بحالنا، يا اغاني يا شيء. هسه اكو واحد، اسمعني، اكو واحد عنده كهرباء ومطفيها على عياله واهله ومشغل الشمع على مود صرف الكهرباء، المن تريدها؟ شنو المن؟ المن تريدها؟ خالتك، انت ايش عليك؟ هاي شمعة، هاي سمعي، هاي شهر شهر تدفين، هم تدفين عليها. شوف شوفي طبيعي، حتى chemical ما الكهرباء طاقة تجيب تضربك براسك. احنا عايشين بميشيغان وهسه الشتاء باردة، الله يرضى رسوله يرضى، لابسين جاكيتات ونفتر بالبيت مو جمدنا. شوفي الجاكيت تشتري تلبسيه بس تطلعين، انت ما تطلعين زين ومعلقة على الاخر راح تستفادين منه. ايش بيك مخ ما عندك؟ راح اخليك تلبسينه خلال هاي السنة كلها. ها راح تعرفين شنو حتى شنو، مو تقولي لي بعدين اشتري السنة الجاية وراك. زين يلا يا من تعب يا من.